السلام عليكم حبوبات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في القناه ديالي. هذا فيديو جديد، عاد نحطو جديد ان شاء الله انا وابنه ديالي. فخليكم معايا ونتمنى يعجبكم الفيديو. وهاني جيت لكم في هذا الفيديو انا وواحد زويونه كنتمنى تعجبكم. قولي لهم شنو سميتك. ها هي قول لهم شنو سميتك. شنو سميتك؟ لا ما بغيتيش؟ يلا اجي باش نلعبوا. غادي نشارك معكم اليوم كيفاش كنلعب انا وبنتي ونحاربوا شويه الملل، راه عيينا ونتفكروا حتى الطفوله ديالنا علاش لا. عيينا بالكلاس، فبقاو معايا في هذا الفيديو.
باش نصور، كنت تعطلت وخليت بنتي كتلعب هكا، بقيت معاها غير شويه ومشيت نوجد الغدا. وموراها المهم ما شاركتش معكم شنو وجدت الغدا. المهم وجدت لي قسم الله وتغدينا، وهذا ما شاركتش معكم داك الشيء. ودابا غادي ندوز كانت العشيه، يمكن كانت شي 4 د العشيه هيداك، وحداكيت زعما وقلت نشارك معكم واحد القريشلات اللي خليتهم لكم دابا كاينين. انا غادي نبداهم دابا في لا فيديو. كنت باغا نوريكم الطريقه ديال التعقيم، مي خليها في الفيديو الجاي ان شاء الله. في المونتاج الجاي غادي نقادها لكم كيفاش كنعقم الخضار واي حاجه كيجيبها لي راجلي من الزنقه. دونك فبقاو معايا، انا دابا غادي نمشي نوجد القريشلات، فخليكم معايا. بغيت نشارك معكم واحد القريشلات غادي نوجدهم في الدار. قريشلات ملسمين بشويه ديال النافع والزنجلان. مهم بغيت نقول لكم ان ما عرفتش واش كلشي كيقول لهم قريشلات، كاين اللي كيقول لهم قريسات، كاين اللي كيقول لهم يمكن فقاس. المهم هادو انا غادي نسميهم بطريقتي قريشلات. المهم انا كيعجبوني وغادي نديرهم ديال الدار، ديما كنت كنشريهم من الزنقه. دابا غادي نشارك معكم الطريقه كيفاش غنعدلهم، وندوز معكم المقادير اللي غادي نحتاجو. كما كتشوفوا هنايا عندي نص كيلو ديال الطحين، عندي خميره معجونه مليحه كما كتشوفوا، عندي نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال السنيده، شويه ديال النافع والزنجلان اللي غادي نديرو مع العجينه، وعندي النافع للتزيين، وما نساوش فانيلا. وغادي نحتاج بيضه واحده غادي الصفر ديالها ندهنو على القريشلات ديالنا، والبيض ديال البيض ما عندي لاش يضيع، غادي نخلطو حتى هو مع العجينه. وهادو هما المقادير ديالنا ديال هاد القريشلات. وكملوا معايا باقي الفيديو باش نوريكم الطريقه ديال التحضير ديالهم وكيفاش غادي نخليهم يخمروا وشحال الوقت. مهم تابعوا معايا. هاد البيض هذا غير حاطاه هنا، دونك لي يسحب لكم نديرو كامل نو، انا عندي غير جوست بيضه واحده اللي غادي نزوق بالصفر ديالها، والبيض ديالها هو اللي غادي نديرو في العجينه. دونك خليكم معايا في هاد لا فيديو. دابا غادي نجيب القصعه، انا ما عنديش العجانه ديال الضو، دونك غادي نعجنهم غير بيدي. غادي نجيب القصعه وهانتوما معايا. حبوبات ديالي انا رجعت لكم، انا وجدت القصعه. دابا غادي نخوي فيها الطحين بعد ما غربلته نص كيلو. كما قلت لكم قبيله نسيت ما وريتكمش، غادي نعجنهم، راه نورمالمون باين غادي تعجنوا، غير هو انا غادي نعجنهم بالماء دافي. دونك دابا انا حطيت الطحين ديالي، غادي نخوي الزيت، نص كاس ديال الزيت، سنيده، غادي ندير خميره معجونه، غادي ندوبها، نديرها في الكاس وندوبها شويه بالماء عاد نخويها. المهم غادي ندير دابا الملح، وغادي ندير الزنجلان والنافع. كما كتشوفوا الزنجلان والنافع غادي نخويهم مع العجينه، وغادي ندير فانيلا اللي نخويها كامله. باقي ما عملتش هنايا غير خميره. انا غادي نديرها دابا الذوب، غير يدفى لي الماء غادي ندير الذوب، وغادي ندير بيض البيضه. ها هي عندي، غادي نحيد لها الصفر ديالها اللي غادي نحتاجو كما قلت لكم قبيله، غادي نحتاجو للدهن. ها هو بيض البيض ديالي بقى هنايا، دونك ها هو الصفر ديال البيض غادي نحتفظ به باش ندهن به كما قلت لكم قبيله. انا ما غادي نغسل يدي ونرجع لكم. انا ما غاديش ندهن غير بصفر البيض، كما كتعرفوا ان صفر البيض كيخلي شويه زفوره. انا غادي ندير معاه شويه ديال النسكافيه وشويه ديال الحليب ونخلطو، عاد غادي ندهن به القريشلات ديالي هكا باش نتفاداو ريحه ديال البيض اللي كتكون مزعجه شويه.
انا غسلت يدي ورجعت لكم. دابا انا غادي ندفي الماء وغادي نرجع باش نعجنهم قدامكم. كما كتشوفوا حبوبات، انا من بعد ما دلكت العجينه شويه دونك شديت دابا درتها في هاد الطاسه، وغادي نغطيها بميكا ونخليها تخمر وعاد نرجع لكم. ها هي دابا خمرات لي العجينه، كتكون بحال كتلصق هكا. دابا غادي نجيب شي طبسيل فيه الزيت وباش نكورها ما تلصقليش في يدي. فبقاو معايا. شويه ديال الزيت ندهن به يدي ونبدا نهز بحال هكا، نبقاو نديرها كويره بحال هيدا على هذا الشكل. انا ما غاديش نديرهم كبار بزاف على هذا الشكل هذا، وغادي نحطهم في اللاطه ديالي كما كتشوفوا معايا. في اللاطه لا ميم شوز دابا. هانتوما حبوبات ديالي، انا من بعد ما درتهم في اللاطه اللي هي مدهونه. انا ما عنديش الورق السلفوريزي اللي كنحطوه ديال الماكله كيكون ديال الفران، ما عنديش. دهنت اللاطه بالزيت ودرت لها شويه ديال الطحين كما كتشوفوا. انا نسيت ما قلت لكمش قبل ما نخليها تخمر. دابا درتهم كورتهم بحال هكا. قبل ما نخليهم يخمروا غادي نحاول نقرصهم واحد شويه بحال هكا على الشكل هذا. غادي نقرصهم كاملين وعاد غادي نخليهم يخمروا وغنرجع لكم نقرصهم كاملين ونرجع لكم ونخليهم. كما كتشوفوا معايا حبوبات، انا هنايا هذا هو الكاس درت فيه البيضه، صفر البيضه اللي كان عندي، وزدت عليه المعلقه ديال القهوه سريعه الذوبان. غادي نحرك على هذا الشكل. ما بقاليش الحليب، كنت باغا ندير حتى شويه نقيطه ديال الحليب وصافي. دونك انا نحرك على هذا الشكل هذا مزيان. وهذا هو اللي غادي ندهن به من الفوق ديال الكريسات اولا القريشلات ديالي. انا رجعت لكم دابا مع هاد لافين ديال لا فيديو. كما كتشوفوها ما خمروا لي، وغادي ندهنهم دابا. ما غاديش نحاول نبرك عليهم بزاف. هذا هو الخليط ديالي اللي درت. دونك دابا غادي ندير بالشيته على هذا الشكل هذا، وغادي نبقى ندوز غير بشويه باش ما يتفشوليش. نبقى غادا على هذا الشكل هذا. ما خصنيش يتفشى لي داك الهواء اللي فيهم.
دونك غير بشويه بحال هكا. وغادي ندردر عليهم الزنجلان بحال حبوبات ديالي. هادو هو شكل ديال الكريسات من بعد ما خمروا لي ودهنتهم بالبيض ونسكافيه وزوقتهم بالزنجلان. هنايا كنبغي نقول لكم انا غادي دابا ندخلهم الفران ونرجع لكم ان شاء الله مع الشكل النهائي ديال هاد الكريسات ديالي. انا رجعت لكم حبوبات ديالي. هذا هو الشكل النهائي ديال الكريسات او القريشلات كما كتشوفوا. جاو غزالين ورطبين، عرفتي الريحه يا سلام، كتشهي ديال النافع، ريحه النافع كتطلع غزاله ما شاء الله. نتمنى يعجبكم لا فيديو، ونتمنى تجربوهم. هما باقيين سخانين. انا دابا وجدت اتاي وغادي نمشي ندير الكوتاي ديالي. نتمنى جربوهم، ونتمنى اللي عجبو الفيديو يدير لايك. وشكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم، والى فيديو جاي ان شاء الله بحول الله.